كلهم راح يا اخي. الله يحرقهم. بس ايش اللي صار يا حاج؟ ايش اللي صار؟ ابني يا اخوي عزوز يا اخوي عزوز يا اخوي. بنخبز ما في ولا حاجه، بنخبز للناس المجانين في الشقاره ولا ميه ولا حاجه. الناس شاردة في الدور بتشتاق ايش تاكل؟ حمينا الفرن عشان نخبز لجيراننا، مش عندهم اكل، مش لاقيين ايش ياكلوا، مش لاقيين ايش يشربوا، فيش ميه ولا في حاجه. في الجراد بنقولوا ميه قاعدين على الكرات، والله قاعدين بنخبز. اما الحرب بدها حط لغي في الفرن ولا نرسلوا فوق راسنا، مش عارف ايش فيها. شفت الدنيا غبار، كل الدار مش عارف، كل الدار مليانه كلهم ميتين. والله ما حدا بيعرف ايش صار. قاعدين بنلعب والله ما حدا بيعرف، كلهم قرايبنا في الدور، ست عائلات هنا، كل الدار فيها 1000 واحد هنا في المنطقه، كلهم استشهدوا. يا رب مالنا غيرك يا رب، مالنا غيرك يا رب، يا رب قتل اطفالنا يا رب، والله يا رب حذرونا يا رب، عليك بحكام العرب يا رب، والله ما حذرونا يا رب، راح اطفالنا قاعدين مأمنين يا رب تحت شمع سماك يا رب، قتلوا اطفالنا ونسانا يا رب، يا رب مالنا غيرك يا رب، امان يا رب.